واش اخبارك الا حصلتي شي صاحبك يشرب كوكا وقال لك ما عندي ما نعمل حتى ما جبرتش شي حاجة من غيرها، عرفوا كيكذب، حيت هاد الساعة هادي البديل ديالها موجود في السوق. الله يا اخي حمزة، من بادي واش خصك تساوي تراه مرجان تخرج l'étranger باش تجبر بادي. لا بالعكس، علاش ما كناش جبرنا في ديك ال resto مونادا ديال ال glace اللي 100% مغربيه، وعاد عندهم الرضايم ديال البلاستيك وعندهم حتى canette. هذا ال resto هذا resto كبير، ماشي زعما شي resto صغير ولا جا في شي زنقه ما كتصافيش. اجي لك وسخ شي مطعم شعبي ولا شي ساندويتش، مثلا التورتيات الحومه جبر glace. ساندويتش الحومه مثلا ما جبرتيش فيه glace، تجبر فيه ستار سودا الهينون دم موناداس، وديك المذاق ديال التفاح باقي لحد الان حتى شي مونادا ما طيحاتو. هاد الساعة هادي ما بقاش عندهم غير الدجاج، عندهم حتى مونادات بلاستيك. ولا قلت لك ساوي شي مطعم مثلا كابوتشينو ولا بانوراما تجبر فيه 16 2 دراهم. لا يا ودي، تجبر شي حاجة زايدة تما، مونادا ديال الغاز، وديك الغاز 100% طبيعي. وهذه هي احسن حاجة عجبتني عملاتها الشركة ديال ولمس. وعاد حتى l'emballage ديال الزجاج، وانتم عارفين l'emballage ديال الزجاج كيكون صحي على البلاستيك، وحتى ال qualité والمذاق ديالها واعر بزاف. انا جربتها وكنصحكم تجربوها حتى نتوما.